السلام عليكم الإخوة. اليوم إن شاء الله غادي نديرو السيزايمون. أول حاجة شنو هو السيزايمون؟ السيزايمون يكون عندنا مثلا اون بوتر سوا ريكتونغولير سوا سيكسيون سيلندريك كيما كانت، ويكون فيها دو فورس اوبوزي فورس مع الأخرى، ماشي فورس هنا وفورس هنا، ولا كانت فورس هنا وفورس هنا ولا هنا فليكسيون. الوغ دو فورس strictement opposé et perpendiculaire مع لاكس ديال هاد لابوتر عندنا. الوغ العلاقة باش كنخدمو في ليزيكسيرسيس في السيزايمون هي هادي، هي الكونترانت دون اون سيكسيون دروات. مثلا عندنا كونترانت طونجونسيال كتساوي لينا تي اللي هي لا فورس ديال هاد ديال القوى على لا سيكسيون ديال هاد لابوتر، سوا سيكسيون سيركولير سوا ريكتونغولير. حنا نبينوهم هنا مزيان. طون شنو هي لا كونترانت طونجونسيال، الوحدة ديالها هي الميغا باسكال. عندنا تي شناهي؟ هي ليفور طرونشون. هاد ليفور هذا اللي عندنا هنا سور لا سيكسيون. هاد ليفور قلنا شناهي الوحدة ديالو هي نيوتن. هاد السيزايمون راه ساهلة ماشي شي حاجة. شي واحد يقولهم صعيب، انا ما صعيب والو، حتى حاجة ما صعيب. اس هي لا سور فاس دو لا سيكسيون، سوا اون سيكسيون سيركولير سوا دروات سوا ريكتونغل على حسب. الوغ لي زيكزارسيس اش كيطلبو منا؟ اما كيطلبو منا نديتيرمينيو ديامتر مينيموم ولا الرايون مينيموم، ولا كيطلبو منا لا ريزيستونس براتيك او سيزايمون، ولا لي كونترانت سيزايمون بوسيبل، ولا سيرفاس مينيمال. هادشي كامل ان شاء الله نديروه في لي زيكزارسيس الجايين. المهم دابا لي كونديسيون باش كنخدمو لي زيكزارسيس اشنا هما؟ عندنا دو كونديسيون. لا كونديسيون de rupture. اش كتقول لنا هاد لا كونديسيون دو رupture؟ كتقول لنا pour pouvoir cisailler un matériau il faut créer une contrainte supérieure à la résistance à la rupture au glissement. لا بينا نحولوا هاد الهضره كامله. الفورميل اش تعطينا الفورميل؟ هي لا كونترانت طونجونسيال اللي عندنا كتساوي ليفور طرونشون على لا سيكسيون خاصها تكون سيبيريور من هاد لا ريزيستونس اللي عندنا. هكاك يعني خصنا نطبقو على هاد لابوتر مثلا، خصنا نطبقو عليها واحد ليفور كبر من هاد الار جي لا ريزيستونس على غيبتيو او غليسمون، باش خاصنا نطبقو عليها واحد ليفور باش هاد لابوتر تيزايا. هادي الكونديسيون دو ريبتور. اش قلت؟ ندوزو الكونديسيون دو ريزيستونس اللي كنخدمو بها بزاف لي زيكزارسيس. ريزيستونس لا فورميل ديالها هي كالتالي: طون تساوي تي سور اس خاصها تكون انفيريور او ايكال على ريزيستونس براتيك او غليسمون. لا كونديسيون اش كتقول لنا هاد لا فورميل؟ كتقول لنا انه pour qu'un matériau résiste au cisaillement il faut que
لا كونترانت طو خصها تكون صغر من هاد لا ريزيستونس براتيكوليسم، ولا فيها حتى غادي تيزايا لينا لا بوستر. وهاد ار بي جي كتساوي هي لا ريزيستونس الاستيك سير الكويفيسيون سيكوريتي. هاد لي دو ايكواسيون هما اللي غادي نخدمو بيهم كاع لي زيكزيرسيس كيتخدمو بهاد لي دو ايكواسيون هما اللي كاينين. هادو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غنخدمو زيكزيرسيس كنطبقو فيهم هاد لي دو فورمولير. الاخوان تابوناو في لاشين باش غدا ان شاء الله نلوح لكم الفيديو اللي فيه ليكزيرسيس وباقي ان شاء الله الفليكسيون وباقي الطورسيون. واللي بغيت اي حاجه بغيتوها في الميكانيك كتبوا لي في الكومونتير ندير لكم فيديو عليها ودي زيكزيرسيس اي حاجه. يلا الخوت تهلاو ليا في روسكم، ما تنساوش تابوناو.